السلام عليكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. يا خويا هو يروح ويولي، حنا والله نروحو ما نولي. يا خاوتنا من الجزائر حتى l'Europe تعرفوا مزوار كيفاش. خوتنا بدينا الحكاية كاع كيف كيف، ومن بعد ولات معفنه خامجه راسها مودي. خوك مزور، انا والله ما حوست على دراهم ولا حوست على الشهرة، خاش انايا الشهرة بيا بانو، وانا الشهرة هذه والله ما لا بالي بها. بصح خلعيني ناس تربدين دراهم وتحلفوا بالله عز وجل ما كان، والله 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 تما نتوما تغلطوا عباد رجال باش نولوا نقصفوا في ناس. انا الغريزة هذه درتها على ولاد حومتي باش يبانوا ولاد حومتي، والحمد لله هم بانوا ولاد حومتي. نتوما سلسلة الرحم قطعتوها. اللي يبدا روحو شوية السلام عليكم، اللي يبدا روحو شوية تبغدوه تعسدوه. نتوما قلتو مزوار يدير كلش، نتوما حوايجكم تلبسوهم. لا لا، حبطتو قبلي للسوق، حبطتو قبلي لل marché، حبطتو قبلي للروتشات، فضلتو ناس علينا. بصح هادي دنيا، انا قلتها ما نخليش كلام الله ونتبع كلام البشر، كلام الله اولى. اكو فاهمين خوتنا، انا في جيورات في عمتنا، اقسم بالله ما نزيد عليكم كلمة غير صح باباكم الدور، والدراهم ماشي كلش. وجاتني في موم والله غالب يا اخو، زوريت فاميليا، عنده عيله تانيت الله يبارك. انت تحلف وتهدر وتقول، بصح بانت حكايتك، بانت حكايتك. كلش ما يتخبى في هاد الدنيا، هاك بالك كلش ما يتخبى في هاد الدنيا. اللهم اعطينا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. يا خاوتنا مزوار ولا راح للحبس، هلا اللي بتاعو خاش والله ما يراح على خير. حنا رجال الحمد لله، passeport الناس حبتنا بلا تليفون، زعما تليفون تاعك ودير. انا هكذا الناس من منين نهضر نتيك ويد البلاد، وهي وين زايد لا هاي هنا.